أهلا بيكوا يا حبايبي. عايزة أحكي لكوا حكاية، وخير الكلام ما نبدأ بيه بالصلاة على سيدنا وحبيبنا محمد عليه الصلاة والسلام. الشمس كانت بتميل ناحية الغروب ورمية نور برتقاني تقيل على حيطان بيتنا الحجري، وشعاع نور قدر يتسلل من الشباك وينور وش ياسمين وعمر وهم بيلعبوا على السجادة العجمي القديمة. ضحكهم كان مالي المكان زي لحن حلو، وبيشيل من على قلب أمهم اللي هي أنا نادية أي تعب من تعب اليوم. كنت بتحرك في مملكتي الصغيرة دي زي الفراشة، وريحة الأكل الحلو اللي بعمله لجوزي سليم، حبي الأول والأخير وسيد البيت ده، طالعة من المطبخ. البيت ده كان بالنسبة لي أمان وسكينة. بصيت لعيالي وقلبي فاض حنية، كانوا كرة عيني وتمرة حب كنت في يوم فكراه صخرة جامدة ما تهزهاش أي حاجة. سليم كان هو دنيتي، راجل حبيته بكل ما فيا وشفت فيه الحسن والسند. حبه ليا كان واضح، بيبان في نظراته، في لهفته وهو راجع كل يوم بالليل، وفي خوفه عليا اللي كنت بشوفه دفى وحماية، لكنها كان خوف شايل جواه. كنت واقفة على عتبة المطبخ وعلى بقي ابتسامة منورة زي الشمس، قرب مني وطبع على جبيني بوسة حنينة وهو بيهمس: ربنا يخليكي ليا يا روحي. حسيت وقتها إني ملكت الدنيا. قدمت له المية وقعدنا نتكلم عن تفاصيل يومنا، والضحك مالي المكان. كان مشهد سعادة كامل يتحسد عليه. وفي وسط الهدوء ده جرس التليفون الأرضي رنة قطعت السكينة. قمت أرد وموبايلي كان محطوط على الشاحن. ألو؟ أيوة. ياه فارس، إزيك؟ سنين طويلة ما سمعتش صوتك. ابتسامة سليم اتجمدت على شفايفه وهو بيسمع اسم راجل غريب، وضحكتي العفروية اللي في وداني في اللحظة دي كانت نشاز ومريبة. فارس ده كان زميلي القديم أيام الجامعة، اتصل يسأل على صديقة مشتركة سمع إنها عيانة. كانت مكالمة بريئة وقصيرة، ما عدتش كام دقيقة فيها شوية كلام عن ذكريات حلوة ودعوة بالخير، لكن سليم ما شافش منها غير اللي شيطان الغيرة بتاعه حب يشوفه. خلصت المكالمة ورجعت مكاني بنفس الابتسامة المنورة، بس اتخبطت في حيطة من السكوت البارد. وش سليم كان مكشر وعينيه بتبصلي بص. سأل بصوت أجش ما فيهوش أي ود. جاوبت بعفوية: ده فارس زميلي في الجامعة، فاكر كنت حكيت لك عنه مرة، بيسأل على. قطعني بحدة: وليه يتصل بيكي انتي على تليفون البيت؟ ما عندوش صحاب تانيين يسألهم؟ وليه كل الضحك ده وكنكوا؟ وسكت وساب الكلمة الأخيرة المسمومة طايرة في الهوا بينا. قلبي اتقبض، الدفى كله اتبخر فجأة وجا مكانه تلج. سليم مالك، دي مجرد مكالمة بريئة، الست المحترمة المتجوزة ما تضحكش الضحك ده، قالها وهو بيقوم من مكانه كأنه مش طايق يقعد جنبي. وقفت مذهولة بحاول أستوعب إزاي الليلة الحالمة دي اتقلبت في لحظة لكابوس. بصيت لوشه اللي من شوية كان كله حب، دلوقتي شايفاه قناع غريب لراجل معرفهوش. دي كانت أول مرة أحس فيها إن فيرة سليم مش حب، دي شرارة صغيرة في حقل قش ناشف، مستنية بس شوية هوا خبيث عشان تولع حريقة تاكل الأخضر واليابس. في الليلة دي العيال ناموا مبسوطين، لكن ظل طويله من الشك كانت رامي بين أبوهم وأمهم، وأنا المسكينة ما كنتش أعرف إنه مش هيزول أبداً. يا دوب عدى أسبوع على ليلة الشك الأولى، وسحابة الشك بدأت ترمي بظلالها التقيلة على روح سليم. كان بيحاول على قد ما يقدر يطرد الهواجس دي ويقنع نفسه إنها مجرد غيرة عابرة، وإني أنا نادية بتاعته طاهرة ونقية. لكن بذرة الشك لو اتزرعت في أرض الغيرة بتكبر بسرعة شيطانية وتضرب جذورها في أعمق حتة في القلب. والفرصة جاكي الوشاية عشان تسقي البذرة دي. أميرة أخت سليم الكبيرة كانت ست ملامحها حادة، وفي عينيها نظرة متتوهش، نظرة واحدة مش راضية عن اسمتها في الحياة. كانت بتغير مني، من جمالي الهادي ومن سعادتي اللي كانت بتشوفها استعراض بيفكرها باللي ناقصها. وكانت شايفاني بطيبتي وانفتاحي المحسوب تهديد لسلطتها على أخوها اللي طول عمرها معتبراه ملكها لوحدها. في عصر يوم جمعة وسليم بيزور والدته، كانت أميرة هناك مستنية زي الحية في جحرها. قعدت تقلب فنجان القهوة في إيديها، وبعدين بصت لأخوها بنظرة كلها حنية مصطنعة، وقالت بصوت واطي كأنه هنس. كلامها كان سمن في عسل. هي ما اتهمتش، هي لمحت.
ما جرحتش، هي نغزت. سليم بصلها وعقله بدأ يربط الخيوط الواهية. افتكر مكالمة فارس وضحكتي العفوية اللي بقت دلوقتي في نظره مريبة. افتكر إن لما بخرج أشتري حاجات ساعات بحط برفان خفيف وبقول إني بعمله لنفسي. طب هل كنت بعمله لحد غيره؟ أميرة كملت همسها الشيطانية. امبارح بس شافها جارنا أبو حسان وهي بتتكلم مع بياع القماش وبتضحك، وقال لي إن صوتها كان عالي. أنا طبعا مش مصدقة، عارفة نادية وحياها، بس يا أخويا سمعة الست زي الإزاز الصافي، أقل خدش يشوهه، والناس ما بتترحمش. أنا بس خايفة عليك وعليها من القيل والقال. الكلام ده نزل على قلب سليم زي مية النار. ما بقاش شايفني مراته البريئة، بقى شايفني بعيون أميرة الحاقدة، ومن خلال كلام الناس اللي هي نسجته له من خيالها حس بغصة في حلقه وبغضب مكتوم بيغلي في صدره. الغضب ما بقاش على الناس، لأ، بدأ يتسرب بالبطيء ويروح ناحيتي أنا. ليه بحط نفسي في مواضع الشبهات؟ بيفحص كل حركة مني، كل نظرة، كل كلمة. ولما استقبلته بابتسامتي المعتادة ما شافش فيها حب، شاف فيها قناع بيخبي سر. وقفت قدامه وحسيت بالبرود اللي حواليه، فسألته بقلق: سليم، كل شيء تمام؟ شكلك تعبان. بص في عينيا كتير وبعدين قلب جمود. كنت فين امبارح الظهر؟ الدم نشف في عروقي. ما فهمتش سبب السؤال اللي جه زي السهم المسموم، بس جاوبته بصدق. كنت في السوق مشتري قماش لستاير أوضة الأولاد. بصلي بشك وقال: لوحدك؟ جالي ذهول من طريقة الاستجواب دي، بس روحي الطيبة ما كانتش لسه مدركة عمق الحفرة اللي بدأت توسع بينا. جاوبت بهدوء بحاول امتص غضبه الغامض: أيوة يا سليم، لوحدي. ممكن تقولي إيه اللي مضايقك؟ لكنه مردش، استدار وأداني ظهره وسابني مع حيرتي وودعي. في اللحظة دي أدركت إن في همس خبيث وصل لودان جوزي، همس زي فحيح تعبان نفف سمه في روحه وبدأ يقتل بالبطيء كل حاجة حلوة بينا. الأيام عدت تقيلة وكئيبة، والبيت اللي كان في يوم واحد أمان وسكينة بقى ساحة حرب صامتة. ضحكتي ما بقيتش تملى المكان، بقى مكانها صمت حذر وقلق دائم. كنت بخاف أي حركة أو كلمة تتفسر غلط. بقيت بحاسب على نفسي وأنا بتنفس، وبطلت أتكلم في التليفون إلا للضرورة القصوى، ولو جرس التليفون رن قلبي كان بيتفزع قبل ما ند إيدي أرد. أما سليم فبقى سجان في مملكته، ما بقاش شايفني شريكة عمره، بقى شايفني متهمة تحت المراقبة. بقى بيفتش في موبايلي بالليل من ورايا بعد ما أنام، يقرأ رسايلي القديمة ويدور في قائمة المكالمات على أي اسم يخليه يشك. كان بيدور على دليل يديني، وفي نفس الوقت خايف يلاقيه. الصراع ده كان بيمزقه من جوه، فيتحول ألمه وحيرته لقسوة وجفاء يصبوا فوق راسي أنا المسكينة. بدأت أحس بالاختناق من الشكوك دي اللي محوطاني قوي من شبكة عنكبوت بتلزق فيا كل ما أحاول أتحرك. بقيت متوترة وقلقانة أكتر، والتغيير ده في تصرفاتي كان في عينين سليم دليل جديد على ذنبي. سبت له رسالة سريعة بقوله فيها إني رايحة عند سها في موضوع ضروري وإني هرجع في أقرب وقت. الساعات عدت وأنا قاعدة جنب صاحبتي المنهارة بطيب خاطرها وبحاول ألملم روحها المتشتتة. نسيت الوقت ونسيت إن جوزي مستنيني في بيت اتقلب لقفص من الذموم. في الوقت ده كانت أميرة انتهزت الفرصة. عرفت بخروجي من واحدة من البيران، فاتصلت بسليم أول ما خلص اجتماعه. أخويا أنت فين؟ سألته بصوت بينقط قلق. في طريقي للبيت. ليه؟ اتنهدت أميرة تنهيدة مسرحية وقالت: مش عارفة إذا كان المفروض أقول لك ولا لأ، بس أنا ما أقدرش أشوف أخويا بيتخدع واسكت. أنا شفت نادية، شفتها بتركب تاكسي ورايحة ناحية الشي التجاري الجديد. كانت لوحدها وبتبص حواليها بارتباك كأنها خايفة حد يشوفها. كانت كدبة شيطانية محسوبة. الحي التجاري الجديد كان بعيد جدا عن بيت سها، وكان معروف بكفاياته الفخمة وأماكنه اللي الست المحافظة ما تروحهاش لوحدها. الكلام ده وقع على راس سليم زي الصاعقة. قرأ رسالتي عن روحتلي سها، فبقت تبان له دلوقتي كدبة نحبوكة عشان تغطي على فعلتها. صاحبتها في محنة. لقى البيت هادي والعيال ناموا بعد ما الخادمة عملت لهم العشاء. قعد في الضلمة مستني. كل دقيقة بتعدي كانت كأنها 1000 سنة، وكل صوت من بره كان بيتهيأله إنه صوت خطواتها وهي راجعة من ميعادها الآثم. لما دخلت أخيراً وشي وقلبي مرهقين من مأساة صاحبتي، لقيته قاعد في عتمة الصالة زي الشبح،
قام وقف ومشي ناحيتي بخطوات بطيئة ونظرات مرعبة. كنت فين؟ سألني بصوت هادي، بس كان هدوء ما قبل الزلزال. كنت عند سها يا سليم، أنا قلتلك في رسالة، مسكينة هي، جوزها قطعني بصرخة دموت في البيت كله. كدابة! كنت في الحي التجاري، كنت مع مين؟ اعترفي! ملامحي بهتت ولساني اتلجم في بقي. ما سحنتش جاب الاتهام ده منين؟ الحي التجاري؟ ازاي؟ مين اللي وشى بيا كدب وزور؟ بصيت له بعناية واسعة مليانة دموع ورجاء، وحاولت أدافع عن نفسي، بس الكلام كان بيطلع متقطع ومرتعش من كتر الصدمة والخوف. والارتعاش ده والارتباك ده كانوا في عينين سليم اللي الغيرة عميتها وزنت لها الكذب، إقرار كامل بالذنب. شبكة الشك كانت أحكمت قبضتها عليا، وما بقاش في أي طريق للهروب. نار ليلة الاتهام دي يا دوب كانت هديت، لغاية ما ترمي عليها حطب جديد ولعاها وخلاها تاكل فيا أكل. عشت الأيام اللي بعدها كأني خيال في بيتي، بتجنب سليم وبتجنب عينيه اللي بترمي عليا سهام من نار. روحي كانت مجروحة وقلبي بينبض بخوف ووجع معرفتهمش قبل كده. إزاي حب كبير زي ده يتحول للجحيم ده؟ إزاي وشاية كدابة تهدم صرح ثقة اتبنى على مدار سنين؟ أميرة الحية اللي مستنية كانت عارفة إن شكوك أخوها وصلت لأقصاها، وإنه محتاج بس دليل مادي عشان يصدر حكمه الأخير. فدبرت بليل خطتها اللي بعدها، خطة فيها من الخبث اللي يفوق كل اللي فات. في زيارة من زياراتها المريئة للبيت وأنا مشغولة في المطبخ، اتسللت أميرة لأوضة النوم. كانت جايبة معاها حاجة صغيرة، بس كانت كافية عشان تنسف اللي فاضل من الجواز ده. كانت علبة برفان رجالي فخم من نوع سليم عمره ما استعمله، اشتريته مخصوص للمهمة دي. بحركة سريعة ومدروسة دست العلبة في قاع شنطة إيدي اللي بستخدمها كل يوم، وبعدين غطيتها بشوية ورق وحاجات تانية، ورجعت الصالة بوش ملائكي ما يبينش أي شر. بعد يومين سليم كان بيدور على مفتاح ضايع في البيت، وبدافع من شكوكه اللي ما بتنامش خطر في باله يفتش في شنطتي. فتحها وقلب محتوياتها على السرير، وبينما كان بيمرر صوابعه بين الحاجات إيده لمست حاجة صلبة وباردة. طلعها واتجمد في مكانه. كانت علبة برفان رجالي أنيقة عمره ما شافها في حياته. مسكها بإيد مرتعشة وفتح غطاها، ففاحت منها ريحة قوية وغريبة، ريحة راجل تاني في قدس أقداس بيته. حس بالدم بيغلي في عروقه وبضربة حادة بتخترق صدره كأنها خنجر مسموم. هو ده الدليل القاطع اللي كان بيدور عليه وبيخاف منه، الدليل اللي بيثبت كل حاجة. المكالمات، الضحكات، الخروج الكتير، التأخير في الرجوع، كل قطع البازل اترصت فجأة في عقله المريض عشان تكون صورة واحدة بشعة: الخيانة. في اللحظة دي دخلت الأوضة وأنا شايلة كوباية شاي لجوزي، في محاولة يائسة مني إني أصلح اللي اتكسر، لكن لقيته واقف زي التمثال شايل الدليل في إيده، وبيبصلي بنظرة ما كانتش مجرد شك أو غضب، لأ دي كانت نظرة اشمئزاز وقرف. إيه ده؟ سألني بصوت طالع من أعمق حتة في جحيمه الداخلي. بصيت على اللي في إيده وعقدت حواجبي في حيرة. برفان؟ معرفش، أول مرة أشوفه. سليم انفجر في ضحكة هستيرية مرة. أول مرة تشوفيه؟ طبعاً. دي هدية من عشيقك مش كده؟ نسيتيه في شنطتك يا ست الفاضلة؟ ولا شايلاه معاكي عشان تفتكري ريحته وأنا مش موجود؟ عينيا وسعت من الرعب والذهول. عشيق؟ سليم انت اتجننت؟ أقسم لك بالله اللي خلقني معرفش ده جه منين، أقسم لك. بس قسمي وتوسلاتي كان زي الزيت اللي بيتحط على النار. قرب مني خطوة ورمى البرفان على الأرض، إزازه اتكسر وريحته انتشرت في الأوضة كلها، ريحة الخيانة المزعومة اللي هتفضل لازقة في ذاكرة سليم لسنين. كفاية كذب، صرخ في وشي. أنا صبرت كتير على تصرفاتك المريبة، على ضحكك وخروجك وأسرارك، ودلوقتي ده الدليل. قطر في خير محله، قطر راجل تاني في بيتي وفي شنطة مراتي. فاضل إيه عشان أشك فيه؟ أميرة كانت نجحت، قدمت له الدليل المادي اللي مفيش بعده كلام، دليل صامت بس كان أبلغ من 1000 شاهد زور. اترميت على الأرض
بعيط وأصرخ وأحلف بكل مقدس إني بريئة وإن في حد بيدبر لي مكينة. بس سليم ما كانش بيسمع حاجة، كان قفل ودانه وقلبه وعقله واستسلم تماما للشيطان اللي تملكه. ما بقاش فاضل غير حاجة واحدة يعملها، إنه يصدر حكمه الأخير. في الليلة المشؤومة دي البيت اتقلب لبركان من الغضب والجنون. سليم ما بقاش شايف قدامه نادية مراته وأم عياله، بقى شايف خاينة دنست شرفه ولطخت كرامته في الطين. صوته كان بيعلى زي زئير وحش مجروح، وكلامه بيطلع زي الحمم بينزل على راسي وأنا مرمية على الأرض مش قادرة أتحرك. شالتني الصدمة وإحساس رهيب بالعجز. إزاي عملتي فيا كده؟ إزاي اتجرأتي؟ كان بيصرخ وهو بيلف في الأوضة زي المجنون، يضرب بإيده في الحيطة مرة ويمسك في راسه مرة. وأنا اللي كنت فابرك الطهر كله، أنا اللي وثقت فيكي وأمنتك على بيتي وعيالي وعرضي. كنت بحاول أجمع شتات صوتي المبحوح من العياط. سليم أرجوك اسمعني، دي مكيدة والله مكيدة، حد بيكرهني، حد حط الحاجة دي في شنطتي. فكر يا سليم، مين بيدخل بيتنا غير؟ وقبل ما انطق اسمها، اسم أميرة، الاسم الوحيد اللي نط في دماغي المتلخبطة، قطعني سليم بصيحة أشد. اخرسي، متكلميش الأبرياء عشان تبرئي نفسك. فاكراني غبي؟ فاكراني ما شفتش التغيير اللي فيكي؟ العيال صحيوا على صوت الصريخ وخرجوا من أوضتهم خايفين ومرعوبين. وقفوا عند الباب بيترعشوا وهم شايفين أمهم منهارة على الأرض وأبوهم في حالة هيجان عمرهم ما شافوها. بصيت لهم وشفت الرعب في عيونهم البريئة. قلبي اتقطع وجع فوق الوجع. حاولت أقوم وأروح لهم عشان أطمنهم، بس سليم وقف في طريقي زي الحيطة وشاورهم يرجعوا أوضتهم. وفي عز الجحيم ده وبداسع من غضبه الأعمى ورغبته إنه يثبت جريمتي قدام شاهد، مسك سليم تليفونه واتصل بأخته أميرة. تعالي فوراً، تعالي شوفي فضيحة مراتك المصون. نص ساعة بالظبط وكانت أميرة واقفة على عتبة الباب وعلى وشها قناع متقن من الصدمة والأسف. دخلت وشافت الإزاز المتكسر على الأرض وريحة البرفان مالية المكان، وأنا في حالة يرثى لها. سألت بصوت خبيث لابس توب البراءة. سليم حكالها القصة وهو بينهج من الغضب، عرض عليها الدليل والاعتراف اللي هو فسره من ارتباكي. وهنا أميرة لعبت دورها الأخير في المسرحية الدموية دي، قربت مني وبصت لي بصة فيها عتاب وشفقة مزيفة، وبعدين التفتت لسليم وقالت بصوت واطي كأنها بتبوح بسر عظيم: سامحني يا أخويا، أنا اترددت كتير قبل ما أتكلم، بس دلوقتي ما أقدرش أسكت أكتر من كده. اليوم اللي شفتها فيه في الحي التجاري ما كانتش لوحدها، سكتت عشان تدي لكلامها وزن أكبر. سليم بصلها وعينيها تطلع من مكانها. كملت بصوت مرتعش كأنها مجبرة تقول الحقيقة. كانت واقفة مع راجل طويل وأنيق، كانوا بيتكلموا بصوت واطي وبيضحكوا. مرضتش أهدم بيتي يا أخويا، فقلت لنفسي يمكن أكون شفت غلط، بس دلوقتي بعد ما شفت البرفان ده اتأكدت من كل حاجة. دي كانت شهادة الزور القاتلة، الرصاصة الأخيرة اللي اخترقت قلبي الميت أصلاً. بس أطلقت صرخة مدوية، ما كانتش صرخة ألم أو خوف، دي كانت صرخة الظلم في أبشع صوره. صرخة روح بريئة تتدبح بسكينة الكذب والوشاية قدام عينين اللي حبيته. كدابة، انتي الكدابة، انتي الشيطانة، ربنا هينتقم منك، ربنا فوق وشايف وهيبين حقيقتي. كنت بصرخ وأنا بحاول أقوم، بس قوايا كانت خلاص هنتني. سليم ما بقاش عنده أي مجال للشك. شهادة أخته المخلصة كانت القشة اللي قسمت ظهر البعير. بصلي بصة أخيرة، بصة خالية من أي رحمة، بصة قاضي أصدر حكمه النهائي اللي مفيش رجعة فيه. أنا مت في قلبه في اللحظة دي، وما بقاش فاضل غير جسد خاين لازم يتخلص منه. أطلقت صرخة مدوية، ما كانتش صرخة ألم أو خوف، دي كانت صرخة الظلم في أبشع صوره. صرخة روح بريئة بتتدبح بسكينة الكذب والوشاية قدام عينين اللي حبيته. كدابة، انتي الكدابة، انتي الشيطانة، ربنا هينتقم منك، ربنا فوق وشايف وهيبين حقيقتي. كنت بصرخ وأنا بحاول أقوم، بس قوايا كانت خلاص خانتني. سليم ما بقاش عنده أي مجال للشك. شهادة أخته المخلصة كانت القشة اللي قسمت ظهر البعير. بصلي بصة أخيرة، بصة خالية من أي رحمة، بص قاضي أصدر حكمه النهائي اللي مفيش رجعة فيه.
في سكون الليل اللي مكسرهوش غير أنامي المكتوم ونشيج عيلين خايفين ورا باب مقفول، سليم نطق حكمه الأخير بكلمات باردة زي شفرة سكينة بتغوص في جرح مفتوح: اطلعي برا بيتي حالا. مستوعبتش الكلام في الأول، بصيت له بعينين واسعة من الذهول، كأني مستنياه يفوق من الكابوس ده ويرجع سليم اللي أعرفه، لكن وشه كان قناع من حجر، مبيبنش أي شعور غير القسوة والقرار اللي مفيش رجع فيه. ولادي همست بصوت يدوب مسموع: جاود بجمود قاطع، مبقوش ولادك، الأم الخاينة ما تستاهلش أطفال، هتخرجي بالهدوم اللي عليكي بس، مش عايزة أشوف أي أثر يكي في البيت ده بعد النهاردة. كل كلمة كانت طعنة جديدة، حرماني من عيالي كان أقسى من الموت نفسه. حاولت أزحف ناحيته، أتشبث برجليه، أترجاه يرحم كبدة قلبي: ما تعملش كده يا سليم، عاقبني زي ما أنت عايز، بس ما تحمنيش من ياسمين وعمر، أرجوك هما روحي. لكن قلبه كان بقى حجر. مسك دراعي بقسوة وجراني ناحية الباب، فتحه على وسعه في وش ضلمة الليل، وزقني بره من غير أي رحمة. قالها وهو بيقفل الباب في وشي بقوة. صوت الترباس وهو بيتقفل كان زي صوت باب قبر بيتقفل عليا. كل كلمة كانت طعنة جديدة، حرماني من عيالي كان أقسى من الموت نفسه. حاولت أزحف ناحيته، أتشبث برجليه، أترجاه يرحم كدة قلبي: متعملش كده يا سليم، عاقبني زي ما انت عايز، اقتلني، بس ما تحمنيش من ياسمين وعمر، أرجوك هما روحي. لكن قلبه كان بقى حجر. مسك دراعي بقسوة وجراني ناحية الباب، فتحه على وسعه في وش ضلمة الليل، وزقني بره من غير أي رحمة. روحي في داهية، قالها وهو بيقفل الباب في وشي بقوة. صوت الترباس وهو بيتقفل كان زي صوت باب قبر بيتقفل عليا. وقفت على عتبة البيت اللي كان جنتي، حافية بهدوم بيتي المقطعة وروحي متقطعة الأشلاء. سمعت عياط عيالي بيعلى من ورا الباب، عياطهم اللي بينادي ماما. فقعت على الأرض الباردة واطلقت عويل صامت هز كياني كله. كانت ليلة ضلمة والسما مغيمة كأنها بتشاركني حزني. ما كانش معايا فلوس ولا تليفون ولا مكان أروحه، والأهم من كل ده ما كانش عندي كرامة في عيون الدنيا. اترميت في الشارع وشايلة على جبيني وصمة عار. مشيت في الشوارع الفاضية زي الشبح، مش عارفة رجلي واخداني على فين. رجلي بتنزف من الفصل بارد، ودموعي بتجري على خدودي زي جدولين ما بيخلفوش. أصداء صراخ سليم وضحكات أميرة الخبيثة كانت بترن في راسي. إزاي وصلت لهنا؟ إزاي عالمي اتقلب في ساعات؟ وصلت أخيراً لبيت أهلي مع أول خيط فجر. خبطت على الباب بإيد مرتعشة، فتح لي أبويا، فشافني بالحالة المزرية دي واتصعق من المنظر. دخلت وانهارت بين دراعات أمي وأنا بحكي قصتي المأساوية وسط شهقات العياط. لكن الرد ما كانش الحضن الدافي اللي كنت بتمناه. صحيح قلب أمي يتقطع، بس الخوف من الفضيحة كان أقوى. أبويا كان رجل بسيط بيخاف من كلام الناس أكتر من خوفه من الموت. الناس هتقول علينا إيه؟ قالها الأب بصوت يائس: بنتنا مطرودة من بيت جوزها في نص الليل، جبتلنا العار يا نادية. تاني يوم الخبر انتشر في المنطقة زي النار في الهشيم، وسليم وأميرة كانوا متولين مهمة تزيين القصة وتزويدها بتفاصيل مقززة. مسكها متلبسة، لها معاها دليل خيانتها، كانت على علاقة براجل من زمان، بقت حديث الناس، سيرتي على كل لسان. الجيران اللي كانوا بيبتسموا في وشي بقوا بيتهمسوا ورا ظهري وبيخبوا وشوشهم عني لو شافوني. حتى أهلي حبسوني في البيت كأني سجينة، مش عشان يحموني، لأ، عشان خايفين من نظرات الشماتة والازدراء. ليلة الوحشة دي كانت بداية سنين طويلة من العذاب. ليلة واحدة حولتني من زوجة مكرمة وأم حنونة لواحدة منبوذة شايلة وصمة الخيانة، وصمة هتحفر أخابيد عميقة في روحي، ومش هيمحقها إلا تدخل من السما نفسها. خذلت كل شيء في ليلة واحدة: جوزي، بيتي، وأغلى ما في الوجود عيالي. السنين عدت كأنها قرون، وسابت علاماتها الأسياء على وشوش الكل وقيوبهم. 7 سنين كاملة عشت في عزلة شبه الموت البطيء. بعد الشهور الأولى اللي قضيتها سجينة في بيت أهلي بتحمل نظرات العتاب والسكوت اللي بيقتل، قررت إني مش هستسلم لليأس.
أجرت بوضة صغيرة متواضعة في حي بعيد وبدأت أشتغل في ورشة خياطة. عيالي كبروا بعيد عني، ياسمين بقت بنت هادية وساكتة، وعمر بقى شاب غضبان وعصبي كأنه بيعاقب الدنيا على الفراغ اللي سابته أمه في حياته. نشأوا على قصة واحدة: أمكم سابتنا عشان راجل تاني. قصة حفرتها في عقولهم جدتهم وعمتهم أنيرة، ورددها سكوت أبوهم القاتل. أما سليم فعجز قبل أوانه، ما اتجوزش تاني زي ما كانت أميرة بتتمناه. كان عايش مع عياله زي الغريب، بيديهم كل حاجة مادية بس عاجز يديهم الدفى اللي رشب رحيلي. كان بيهرب من البيت بالشغل، وبيهرب من